بغيتي شي حليوة ساهلة ماهلة تشربي بها اتاي وتكون هي المعتمدة عندك يوميا، وليداتك غيحماقوا عليها. اكيد الهلال بالفرماج بلا بيض وبلا طابع. جبتها لك بابسط المكونات، ومكوناتها متواجدين عندك حاليا في الدار. احتاجيت ليها 125 غرام ديال الزبدة، اي نصف رابعة. 250 غرام ديال اللدة كتقسموها من النصف. هنايا ضفت واحد الرشة من الملح وكيس من الفانيلا وربع كاس من السكر الناعم. بالنسبة للزبدة تكون بدرجة حرارة المطبخ. والسكر يعني كنقيس جميع المكونات، كنقيسهم بكأس ديال العنبة اولا كأس الشاي المغربي. غادي نخلط كلشي مزيان حتى غادي يختفي لنا داك السكر تماما. من بعد غادي نضيف قطعتين من الجبن المثلث اي الفرomage، اولا ممكن تضيفوا الجبن المربع. غادي نخلط مزيان مزيان حتى ينسجم ليا داك الفرomage مع باقي المكونات. من بعد غادي نضيف كاس قل ربع ديال الزيت. دائما كنعبر لكم بالكأس ديال العنبة. صافي غادي نخلط حتى كنحصل على واحد الكريمه اللي كتكون هكايا، يعني ديك الزبده دابت لينا مزيان وانسجمت مع باقي المكونات. غنبدا في اضافه الدقيق تدريجيا، وكيف ما والفتكم الدقيق ضيفوه بشويه بشويه حتى تحصلوا على القوام اللي يعني المطلوب. مع واحد نص كيس من خميره الحلويات، ما يعادل واحد ملعقه صغيره هكايا من خميره ديال الحلوى. بالنسبه للدقيق احتاجيت 3 الكيسان ونص بالضبط من الدقيق. من الأحسن يكون نوعية ممتازة باش ينجحوا معكم الوصفات. هنا بعد ما كنحصل على عجينة اللي كتكون رطبة وفي نفس الوقت ما كتلتصقش في اليدين، كناخذ القليل هكايا كنشكلها على شكل غريبة، ثم كنديرها على شكل حربول وكنديرها هكا على شكل هلال. طريقة جد سهلة، فرا ما كتشققش معاكم. بعكس الى يعني قصحتوا العجينه كتبدا تشقق وتفرتت معاكم. وحاولوا العجينه، كنأكد على جميع الحلويات ان العجينه بمجرد ما يختفي لكم الدقيق تحبسوا العجينه، ما دلكوها ما حتى شي حاجه باش ما تطلقش لكم الزيت وتخسر لكم من بعد. صافي هنايا كنشكلها وكنوضعها في واحد اللاطه، اللي اما فرشوا ليها الورق ديال الطبخ اولا دهنوها غير بشويه ديال الزيت. كنحطهم بشكل اللي هو متباعد. ومن بعد غادي نشعل في هذه الاثناء هذه راه شعلت الفرن اللي سخون، يعني غنخليه حتى كيسخن مزيان مزيان. من بعد كنقص لاقصى درجه وكندخل اول صفيحه. من بعد كنخليها يعني طيب حتى كتبان انها تحمرت من الاسفل ديالها. ثم غنشعل عليها من الوجه تماما باش كتاخذ لنا داك اللوين الذهبي. صافي وكنخرجوها. انا كنستمر هنايا بنفس الكيفيه حتى كنسالي الكميه كامله. بالنسبه لهاد الكميه اللي عطيتكم تبارك الله ما شاء الله، راه خرجت تقريبا واحد 40 قطعه هكايا اللي الحجم ديالهم متوسط. الا درتوهم صغار غتخرج لكم كتر، درتوهم كبارين غتخرج لكم قل. المهم هاد القياس هذا خرجت تقريبا 40 حبه. هنا بعد ما كطيب فملي كتخرجوها كتخليوها حتى كتبرد تماما، يعني تتبرد مزيان مزيان. انا هنا راه خليتها حتى بردات عاد بديتها معكم في التصوير. كندوزها في السكر كلاصي. حاولوا انكم تغربلوا لانه باش كتخلصوا من دوك الحبيبات او دوك التكتلات اللي فيه. وكنحطها هكا في واحد الصحن. صافي كنستمر بنفس الكيفيه. راه مازال عندي واحد اللاطه اخرى، كيف ما لاحظتوا غادي تحاولوا معها غير بشويه لانه بسرعه كتهرس، لانه هشيشه بزاف بزاف. صافي هنايا غادي نستفها في الصحن ديال التقديم وغنقدمها معكم بالصحه والراحه. فعلا كتستحق تجربه وكتجي شي حاجه اللي صراحه زوينه ومذاقها لا يعلى عليه. نخليكم الى فيديو مقبل ان شاء الله.